السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سوف أعرض على حضراتكم بعض الأمور على ضوء مقتبسات من أقوال حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه، وكل مقتبس منها مختلف عن الآخر، وكل منها يحمل في طيه درسا ونصيحة، علما أن حضرته قد ذكر بعض هذه الأمور نقلا عن سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. الأمر الأول هو الدعوة والتبليغ. كان حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه قد أرسل إلى جماعتنا في قديان في جلساتها السنوية بعد انقسام الهند رسالة نبههم فيها إلى ضرورة الدعوة، فقال: إن واجبكم هو تبليغ الدعوة، فهناك حاجة ماسة لبذل جهد كبير في هذا المجال. لا شك أن الله تعالى قد قال للمسيح الموعود عليه السلام في وحيه: إني أبلغ دعوتك إلى أقصى أطراف الأرض. وقال أيضا: إن الله تعالى سيقيم اسمك بالعزة إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، وسيوصل دعوتك إلى أطراف الدنيا. لا جرم أن الله تعالى وعد بإيصال دعوته ورسالته واسمه إلى أطراف الأرض، والله تعالى لا يزال ينجز هذا الأمر وفقا لوعده هذا، وسيظل ينجزه في المستقبل إن شاء الله. إلا أن المسيح الموعود عليه السلام قد نبه أبناء الجماعة إلى ضرورة التبليغ، وقال: يجب أن تقتبسوا العلم من كتبي وتقوموا بالدعوة كما قام بها صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. لذا لا بد في كل حال من بذل أقصى جهد للمساهمة في تحقيق وعود الله هذه. لا شك أن هناك وعود من الله تعالى، ولكن الذين قد عاهدوا نبيه عند البيعة قد فرض الله عليهم أيضا أن يتسابقوا في السعي لتحقيق تلك الوعود ليرثوا أفضل الله تعالى، وإذا فعلوا ذلك بارك الله في أعمالهم بحسب وعده بركات بلا حدود، وهيأ لهم أسبابا جديدة. وقد رأينا كيف أن الله تعالى قد هيأ أسبابا ووسائل جديدة من أجل التبليغ والدعوة. أقدم الآن من رسالة المصلح الموعود رضي الله عنه ما يتعلق بالتبليغ والدعوة، حيث نبه الأحمديين في قديان إلى أداء فريضة التبليغ الهامة رغم قلة عددهم وقلة وسائلهم، مشيرا
إلى ما كان عليه الحال في بداية دعوة المسيح الموعود عليه السلام، رافعا همم دراويش قديان هؤلاء. قال حضرته رضي الله عنهم مخاطبا إياهم: لا شك أن عددكم في قديان هو 313، ولكنكم تتذكرون أن المسيح الموعود عليه السلام حين بدأ في قديان مهمته بأمر من الله تعالى لم يكن عدد الأحمديين فيها إلا 2 أو 3 فقط، ولا شك أن 300 أكثر من 3. كان عدد سكان قديان عند إعداد المسيح الموعود عليه السلام دعواه 1100 شخص، والنسبة بين 1103 هي 360 إزاء 1. أما الآن أي وقت إرسال تلك الرسالة، لو حسبنا أن عدد سكان قديان 1200 شخصا، لكانت النسبة بين سكان قديان وبين الأحمديين هي 36 إزاء شخص واحد، بينما كانت النسبة بين الفريقين في أول الأحمدية هي 366 إزاء 1. وهذا يعني أن قوتكم يا أهل قديان الأحمديين أكثر ب10 أضعاف من قوة الأحمديين حين بدأ المسيح الموعود عليه السلام مهمته. وزد على ذلك أنه لم يكن عندها أي فرع للجماعة خارج قديان، بينما توجد اليوم في الهند عشرات فروع الجماعة خارج قديان، فمن واجبكم الآن إيقاظ هذه الفروع وتنظيمها وإيقافها على أقدامها بعزيمة جديدة وجمع قواها من أجل نشر رسالة الإسلام والأحمدية في كل أنحاء الهند. ربما النسبة بين سكان قديان وأحمديها اليوم هي لأن الأحمديين في قديان إذا كانوا يبلغون الآلاف اليوم، فلا شك أن الآخرين أيضا قد ازدادوا بالآلاف. ثم إن وسائل الدعوة وأسبابها عندنا أفضل بكثير من ذي قبل بفضل الله تعالى، كما أن التعريف بالجماعة يتم في الهند بفضل الله تعالى بوسائل شتى، إلا أن هناك حاجة ماسة أن يزيد الذين قد نظروا حياتهم لله تعالى من دعاة وغيرهم جهودهم الفرضية. لا شك أن أبناء الجماعة يتعرضون للضرب والمعارضة، ولكننا سنزيد جهودنا الدعوية بالحكمة إن شاء الله تعالى. يجب على فروع جماعتنا في البلدان الأخرى أيضا أن تأخذ في الحسبان أن الله تعالى قد أمرنا بنشر الدعوة وتوسيع نطاقها. هذا ما أمر به القرآن الكريم، وهذا ما قاله المسيح الموعود عليه السلام أيضا، وهذا ما أمر الله تعالى به النبي صلى الله عليه وسلم، ولكننا نحتاج إلى تخطيط محكم لتنفيذه في كل بلد وفي كل منطقة حتى يتم به توسيع هذا العمل. وإلى جانب رعاية هؤلاء الجدد هناك مهمة كبيرة، وهي رعاية الذين يبايعون ويدخلون الجماعة. يتم تبليغ الناس فينضمون إلى الجماعة، ولكنهم يضيعون بسبب عدم الرعاية الكافية لهم رغم انضمامهم إلينا. إن معظم الذين يقبلون الأحمدية في الهند هم الفقراء ومن القرى، وعندما يشد المعارضون حملة ضدهم يخاف بعض ضعاف الإيمان فيبدون ضعفا كبيرا، فعلى المسؤولين الذين يضعون خطة التبليغ وإنهم بفضل الله تعالى يحسنون صنعا، فهنالك قسم آخر إضافة إلى نظارة الإصلاح والإرشاد، وهو قسم نور الإسلام، يعمل بشكل فعال من خلال استخدام وسائل شتى في التبليغ، حيث يقومون بأعمال التبليغ من خلال الهاتف والجرائد وغيرها. كذلك هناك نظامة الوقت الجديد نعم المعنية بالتبليغ، وكثير من الأعمال تتم بواسطتها أيضا. فعلى هؤلاء المسؤولين زيارة هؤلاء المبايعين الجدد وتشجيعهم، وينبغي أن يصل المندوبون من المحافظات والمركز حيث تعرض هؤلاء الجدد إلى أذى.
ولو كان مثل هؤلاء الجدد في قرى صغيرة نائية، كذلك ينبغي أن يسعى الدعاة في البلاد الإفريقية وأفراد الجماعة الآخرون أيضا للتحسين في علاقات التواصل مع الجدد بعد بيعتهم، وعليهم وضع خطة أفضل من أجل معرفة أحوال الأحمديين المحليين، لأن المعارضين هناك أيضا يصلون فورا إلى تلك المناطق من أجل تنفير الناس من الأحمدية، كما ذكرت في الدرس أو في الخطبة أيضا. فهذه هي المهمة التي يجب القيام بها في كل مكان، ولا سيما في البلاد الفقيرة التي تكثر فيها البيعات. ثم هناك واقعة ذكرها المصلح الموعود عن الخواجة كمال الدين، وهو من بايع المسيح الموعود عليه السلام ثم وقع في الفتنة عند انتخاب الخليفة الثاني، وأصبح من قادة غير المبايعين. على أي حال، كان يريد الزعامة فلقيها. يذكر حضرته أي حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه كيف زاد الخواجة كمال الدين في علمه، وماذا كان السر الكامن في خطاباته القوية، فيقول رضي الله عنه: كان أكبر أسباب نجاحه أنه كان يحضر محاضرته من خلال كتب المسيح الموعود عليه السلام، ثم كان يأتي إلى قاديان ويسأل الخليفة الأول والأشخاص الذين والآخرين، وهكذا كان يكمل تحضير محاضرته. ثم كان يتجول في مدن مختلفة في الهند، وكان يحقق نجاحا كبيرا. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: كان الخواجة كمال الدين يقول: إذا حضر أحد 12 محاضرة فيمكنه تحقيق صيت غير عادي. يواصل حضرة المصلح الموعود رضي الله تعالى عنه ويقول: كان الخواجة كمال الدين قد جهز 7 محاضرات فحسب، وبعد ذلك سافر إلى بريطانيا، إلا أنه حقق صيتا كبيرا من خلال هذه المحاضرات ال7 فقط. يقول حضرته: أرى أنه لو حضر أحد بشكل جيد محاضرة واحدة فحسب، فيمكن من خلالها التأثير الجميل في قلوب الناس. فالأمر الأول هو كتب المسيح الموعود عليه السلام التي ينبغي قراءتها من أجل تحضير المحاضرة، ثم فهمها، وبعد ذلك الاقتباس منها. يفصل المصلح الموعود رضي الله عنه الأمر فيقول: هكذا كان في الأزمنة السابقة، حيث كان أستاذ خاص للصرف، وأستاذ خاص للنحو، وأستاذ خاص لكل مادة من المواد المحلية التي كانت تدرس آنذاك. والآن عاد ذلك الزمن مرة أخرى، لقد حققت العلوم ازدهارا كبيرا، وعاد زمن التخصصات. قال حضرته: هكذا
ينبغي للأمر أن يكون بحيث يعطي للمحاضرين جميع المحاضرات محضرة وجاهزة، تعطى لهم هذه الأمور كلها جاهزة، وينبغي أن يلقوا بهذه المحاضرات نفسها في المدن الأخرى أي يعيدونها، وستكون النتيجة أن المحاضرات تتم وفق مقاصد الجماعة، وسنعرف ونحن جالسون في المركز عما سيتكلم المحاضر في المدن الأخرى. ستكون هذه المحاضرات هي الأصل. أما إذا أراد المحاضر التكلم حول موضوع ما لضرورة محلية فيمكنه إلقاء محاضرات مؤيدة حول مواضيع أخرى. فهذه هي الأسس القيمة للمبلغين والدعاة إلى الله وللذين يحضرون المجالس العلمية. فإن كان تحضير المحاضرات على هذا النحو فسيتأثر كبار البروفيسورات والعلماء المزعومين أيضا، وبعض الذين يثيرون الاعتراضات على الدين. قبل بضعة أيام عقد هنا برنامج تبشيري تحت إشراف قسم تبليغ الدعوة في الجماعة، اشترك فيه عالم مسيحي كبير وهو مؤلف لعدة كتب أيضا، وقد ألقى في هذا البرنامج داعية شاب من دعاتنا محاضرة معدة جيدا. في البداية تفوه البروفيسور المسيحي شطارة منه ببعض الأمور لصالح الإسلام، ثم تكلم ضده ورد عليه داعيتنا المذكور على خير ما يرام. ثم جاء هذا البروفيسور المذكور لمقابلتي وقال بأن داعيتكم الذي كلفتموه شاطر جدا. الحق أن الذين يهاجمون الإسلام يستطيعون أن يدحضوا أدلة العلماء غير الأحمديين، أو بالأحرى لا يملك غير الأحمديين أدلة أصلا. أما الجماعة الإسلامية الأحمدية فتملك بفضل الله تعالى علم الكلام الذي زودها به المسيح الموعود عليه السلام، وبواسطته تستطيع أن تفحم الجميع. أي إذا عد الأحمديون أنفسهم جيدا فلا يمكن أن يقف أمامهم أحد. إذن تتحتم علينا مطالعة كتب المسيح الموعود عليه السلام لنزداد علما في الدين ونتقدم روحانيا نتيجة مطالعة كتبه عليه السلام. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: ما مفاده؟ مبينا شوق الأحمديين الأوائل في تبليغ الدعوة. كنت صغيرا وكنت قد شكلت مجلسا باشتراك بعض الأصدقاء من الصغر، وبدأنا بإصدار مجلة تسحيد الأذهان. كان ضمن أصدقائي في تلك الفترة شدري فتح محمد سيال الذي عمل داعية الجماعة في بريطانيا، الذي كانت ابنته متزوجة من شدري عبد الله خان الأخ الأصغر للسيد شدري ظفر الله خان. يتابع حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه ويقول: ذات مرة قالت لي زوجة الشدري عبد الله خان عندما جعل الله تعالى أبي أي شدري فتح محمد سيال ناظرا أعلى في مؤسسة صدر أنجمن أحمدية، فكان يبدي أسفه في البيت كثيرا ويقول: كنت قد نظرت حياتي لتبليغ الدعوة ولكنني أجلست على الكرسي في المكتب. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: أرى في الجماعة أناس يكتبون إلي أنه يجب أن يقدر الذين ينذرون حياتهم حق قدرهم. أقول ردا على هذا: في الأحداث المتعلقة بشوق الإخوة القدامى في تبليغ الدعوة درس للذين يفضلون العمل في المكاتب، وهذه النزعة تلاحظ أحيانا في هذه الأيام أيضا أن البعض يرغبون في أن يكلفوا بالخدمة في المركز، وإضافة إلى ذلك أن الدعاة لا يقدرون في بعض الأماكن كما يجب، بمعنى أن أفراد الجماعة لا يهتمون بالدعاة والمبشرين كما ينبغي. وتأتيني الشكاوى أيضا في هذا الخصوص،
ولكنني أريد أن أوضح أيضا بهذه المناسبة أن هناك مسؤولية على الدعاة أيضا أن يحافظوا على وقارهم ويسعوا ليرفعوا من مرتبتهم العلمية والروحانية حتى لا يتشجع أحد من أفراد الجماعة على مثل هذا القول عنهم. في بعض الأحيان يتفوه الناس بحق الدعاة ما لا يكون صحيحا، ويبدأون بالكلام ضد الداعية حينما يشعر في الإصلاح، ثم يبين المصلح الموعود رضي الله عنه ما هو سر استجابة الدعاء وما الحكمة فيها، فيقول: لقد جاء المسيح الموعود عليه السلام لإراءة آيات، وكان يهدف إلى خلق أناس يحدث الله تعالى انقلابات عظيمة نتيجة أدعيتهم. يقول المسيح الموعود عليه السلام في بيت الشعر ما مفاده: ما لا يقدر العالم كله على إنجازه يتحقق نتيجة دعاء واحد. ولكن هذا لا يعني أن الله تعالى يجيب كل دعاء حتما. من المعلوم أنه قد توفي صاحب زادة ميرزا مبارك أحمد ابن المسيح الموعود عليه السلام، وتوفي الملوي عبد الكريم مع أنه عليه السلام دعا لهما كثيرا، ولكنهما توفيا مع ذلك، علما أن وفاة الصاحب زادة ميرزا مبارك أحمد كانت آية بحد ذاتها، لأنه عليه السلام كان أنبأ بها قبل الأوان، وما ينبئ به قبل الأوان يصبح آية. باختصار، لا يجيب الله كل دعاء ولا يرد كل دعاء، إلا أن الدعاء الذي قدر الله أن يتقبله فهو يتقبل حتما ولا راد له. ثم قال حضرته رضي الله عنه خلال ذكره لقبول الدعاء ردا على اعتراض البيغاميين، أي من كان من اعتراضاتهم: هل تحققت آيات المسيح الموعود عليه السلام بواسطة أي بواسطة المصلح الموعود، وما إلى ذلك من اعتراضات. فقال ردا عليهم: إن أفضال الله التي نزلت بواسطة المسيح الموعود عليه السلام لا بد أن تستمر. فمن حق البيغاميين أن يقولوا لا يمكن أن تستمر بواسطتك أي الخليفة الثاني، لكنه من الضروري والواجب أن يقدموا مقابل إمامهم أو قائدهم، ويقولوا إن الأفضال تنزل بواسطته، وإذا أظهر الله الأخبار عن الأحداث المستقبلية فعلا بواسطته واستجاب أدعيته بصفة غير عادية، فسوف نقبل أن صدق المسيح الموعود عليه السلام تحقق وأننا على خطأ، فلا تثير اعتراضات يترتب عليها الشك في صدق المسيح الموعود عليه السلام. فمن ناحية تؤمنون أن الله سبحانه وتعالى كان قد بعث المسيح الموعود عليه السلام، حتى لو كنتم تؤمنون بأنه كان مجددا، لكنكم تؤمنون بأنه كان صادقا، وكانت أدعيته تجاب، وكان قد أعلن عن نبوءات. أولا، إذا كنتم لا تقبلون قولي فلا بأس، لكن قدموا إماما واحدا منكم على الأقل أو قائدا لكم، ثم أثبتوا لي أن الله يجيب دعواته. وإذا أثبتتم أن أدعيته تجاب فلن نعترض وسنقبل أن كنا على خطأ، لكنكم إذا قلتم إن الآيات لا تتحقق فكأنكم تعترضون على صدق المسيح الموعود عليه السلام. يقول حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه: لكن الناس يغلقون الباب أصلا ولا يريدون أن يسمعوا شيئا ولا يريدون أن يقدموا أمرا معقولا. هناك بعض الأحداث البسيطة والأمثلة قد ذكرها حضرته رضي الله عنه انطلاقا
مما بينه المسيح الموعود عليه السلام، ومنها أن حضرته كان يذكر مثال محدوبة الظهر حيث سألها أحدهم: أتريدين أن يزول حجبك ويستقيم ظهرك، أو أن تحجبي ظهور الآخرين أيضا؟ فمعلوم أن بعض الطباع تكون عصبية وعنيدة وحاسدة أيضا. فقالت: إنني أعيش منذ مدة محدوبة الظهر هكذا، والناس يسخرون مني، ولا يمكن أن يزول حجبي، بل سيبقى هكذا، فقد أصبحت عجوزا. ما أروع لو أصبح كل هؤلاء محدودي الظهر وأسخر منهم وبذلك تقر عيني. فلا يعني بعض الطباع الحاسدة والعنيدة زوال مشكلتها، وإنما تريد أن يصاب الآخرون أيضا مثلها. لذا يجب أن يدعو كل واحد منا أن يجنبنا الله من مثل هؤلاء الحساد، وأن لا نكون من زمرة الحساد هؤلاء الذين يتكلمون هكذا. بعض छोटे-छोटे मज़ीद वाक़यात हैं, मिसालें हैं हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के हवाले से जो आपने बयान फरमाई। ثم قال حضرته ذاكرا قصة أعمى: كان يسرد المسيح الموعود عليه السلام علينا قصة أعمى، فكان أعمى يتكلم ليلا مع أحد، وكان بقلبه شخص آخر يريد أن ينام، فقال الأعمى: أرجو أن تنام. فقال له: ما هو نومي، إنما علي أن أسكت. وكان يقصد أن النوم هو إغماض العيون والسكوت، أما أنا فعيناي سلفا مغمضتان وبقي الصمت، فها أنا أصمت. يقول حضرته إن الاضطهاد والمضايقات التي يواجهها المؤمن لا يمكن أن تؤذيه، لأنه يقول: إني كنت سلفا معتادا على ذلك. فالدنيا حين تريد أن تقتل المؤمن يقول: ما الذي تكسبون من قتلي؟ إنما أنا ميت سلفا لله، ومستعد أن أفعل ما يريده الله، وحياتي حاضرة في سبيل ذلك. يقول حضرته: إن الدنيا تخاف الموت، أما المؤمن فحين تريد الدنيا القضاء عليه لا يضطرب بتاتا، بل يقول: كنت قد مت في اليوم الذي اعتنقت فيه الإسلام، وإنما الفرق بين حالتي إني في السابق كنت ميتا متجولا، والآن تريدون أن تدفنوني تحت الأرض، فالفرق بالنسبة لي ليس كبيرا. فهكذا يفكر المؤمن الحقيقي. ثم قال حضرته مقدما مثالا آخر: كان المسيح الموعود عليه السلام يقص قصة امرأة بخيلة شاركت مع زوجة أخيها في احتفال عرس، وكانت الأخيرة ذات همة، أي كانت تحب تقديم الهدايا بسخاء. في العرس قدمت هذه السيدة البخيلة روبية واحدة للعروس هدية، وقدمت زوجة أخيها 20 روبية. فلما عادتا من العرس سأل أحد تلك البخيلة: ما الذي أنفقت بمناسبة العرس؟ فقالت: أنا وزوجة أخي قدمنا 21 روبية. بعض الأحمديين يطبقون هذا المثال على التبرعات، وعلى ذلك يقول حضرته: في بعض فروع الجماعة أناس يقدمون التبرعات بسخاء، والمسؤولون في تلك الفروع ينسبون تلك التبرعات المتميزة إلى تبرعات تلك الفروع إجمالا، فينطبق عليهم مثال البخيلة التي قالت: قدمت أنا وزوجة أخي 21 روبية. وفي الوقت نفسه هناك بعض الأغنياء البخلاء الذين ينسبون إجمالية تبرعات الجماعة إلى أنفسهم،
وإن لم ينسبوا صراحة يبينون حتما أن فرعنا قدم التبرعات أكثر من سائر الفروع، وكأنهم هم الذين تبرعوا أكثر من جميع أفراد الجماعة، مع أن غالبية المتبرعين في ذلك الفرع هم الفقراء، والأغنياء لم يكونوا قد تبرعوا بنفس المعدل. ذات مرة صدرت بعض الأمور السيئة خلال الألعاب إذ لم تراعى تقاليد الجماعة، فقال حضرته تنبيها للذين كانوا هناك: انظروا إن الضحك والمزاح جائز وليس ممنوعا، فمعلوم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمزح كما كان المسيح الموعود عليه السلام أيضا يمزح، وأنا أيضا أمزح معكم، فلا أقول إنني لا أمزح بتاتا، فنحن نمزح 100 مرة، فنمازح الزوجات والأولاد والأقارب، لكن مزاحنا لا يتسم باحتقار أحد، وإذا كان فيه احتقار أحد وجرح كرامته فذلك المزاح ممنوع، وإذا تكلمنا بكلمة تؤدي إلى احتقار أحد نستغفر، ويجب على كل واحد إذا مازح أحدا خطأ مزاحا استاء منه الأخير كثيرا أو جرحت كرامته أن يستغفر. فقال حضرته انطلاقا من ذكر لعبة أن فيها صدر تصرفا من هذا القبيل يقول: لا أستاء من الألعاب، بل اللعب والارتياح جائز. لا أقول بأن هذا لا يجوز، بل أقول يمكنكم أن تفرحوا وتلعبوا كما تشاءون، ولكن لا يجوز أن تلعبوا بلحية أبيكم، كما يقول المثل الفارسي. بمعنى أنه لا يجوز بأي حال أن تهتكوا احترام آبائكم، فعليكم أن تقدروا الله حق قدره، وأن تعطوا لعبة كرة القدم مكانتها، وتحل المجالس الشعرية محلها، وتنزل النبوءات منزلها. لقد قال بعض الناس أشياء وذكروا النبوءات بما ينم عن الاستهزاء بها، فقال رضي الله عنه: إذا كنتم ترغبون في اللعب والاستهزاء فاذهبوا واشتركوا في مجالس شعرية حيث يستهزئ الشعراء ببعضهم البعض، فيمكنكم أن تحققوا رغباتكم هناك كما يحلو لكم. إن كنتم تريدون الخوض في اللهو واللعب فاذهبوا إلى مدن أخرى واشتركوا في هذه الأمور. فقال رضي الله عنه ناصحا الناس في قديان بوجه خاص، أي في مركز الجماعة، كما أن مدينة ربوة أيضا مركز الجماعة، أو في أي مدينة أخرى حيث تعقد الألعاب تحت مظلة نظام الجماعة. فقال: إذا فعلتم ذلك في مدينة لاهور سيقول الناس أن أهل لاهور فعلوا ذلك، ولم يقولوا من الأحمديين فعلوا. أما إذا فعلتم بعشر ذلك في مركز الجماعة فسيقول الناس أن الأحمديين فعلوا كذا وكذا. باختصار، لا أمنعكم من اللعب والفرح، بل أقول بأن لا تزدادوا في هذه الأمور لدرجة تؤدي إلى تشويه سمعة الجماعة. أقول لو لم يعد الأمر الآن مقتصرا على ربوة أو قديان فقط، بل تعقد الألعاب في أماكن أخرى كثيرة أيضا تحت مظلة الجماعة، فلو حدثت هذه الأحداث في تلك الأماكن لأدت أحيانا إلى تشويه سمعة الجماعة. لذا لا بد من أخذ الحيطة والحذر
بعين الاعتبار في كل مكان. إذن يجب أن يوحي كل عمل من أعمالنا، سواء أكان اللعب أو إظهار الفرح أو المجالس الشعرية، أننا لن نتسبب في الإساءة إلى سمعة الجماعة، بل يجب أن ننتبه دائما إلى كرامتها ووقارها. هذه بضعة أمور ذكرتها وهي تحتوي على نصائح وعبر، فعلينا جميعا أن ننتبه إليها جيدا. बस ये जो चंद बातें मैंने कही हैं, हर नसीहत थी, सबका आमोज़ थी, इन बातों का ख्याल रखना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.